هل أنتم مستعدون؟ دعونا نذهب. دعونا نفعل. دعونا نجلس. دعونا نقرأ. أذهب إلى المدرسة؟ أذهب إلى السوق؟ أذهب إلى البيت؟ استمروا في القراءة. استمروا في الكتابة. استمروا في اللعب. أستطيع أتكلم العربية. أستطيع أذهب إلى المدرسة. أستطيع أجيء في الدخول. كنت أستطيع الجلوس في الصف. كنت أستطيع أسمع الكلام. كنت أستطيع أذهب إلى المدرسة. إحسنك الحدوث. إحسنك الضحك. إحسنك البكاء. لا تلمسني. لا تبكيني. لا تضربني. كنت فعلت الشغل. كنت ذهبت إلى المدرسة. كانت حفظت الدرس. لا تنسى. لا تقتل. لا تكذب. لا تضحك. لا تبكي. الشفا stand up. في أي وقت تذهب إلى المدرسة؟ What time do you go to madrasa? في أي وقت تقرأ القرآن؟ What time do you study Quran? في أي وقت ترقد؟ What time do you sleep? في أي وقت تستيقظ؟ What time do you rise? في أي وقت تأكل؟ What time do you take? أريد فهمة. I want to understand. أريد فعلة. I want to do. أريد شرابة. I want to take. أريد قراءة. I want to study. أريد أكلة. I want to take. محمد stand up. دعونا نذهب. Let's go. دعونا نفعل. Let's do. دعونا نجلس. Let's sit. دعونا نقرأ. Let's study. أذهب إلى المدرسة. Shall I go to madrasa? أذهب إلى البيت. Shall I go to home? أذهب إلى السوق. Shall I go to market? استمروا في القراءة. Keep studying. استمروا في الكتابة. Keep writing. استمروا في اللعب. Keep playing. أستطيع أتكلم العربية. I can speak Arabic. أستطيع أذهب إلى المدرسة. I can go to madrasa. أستطيع أجيء في I الدخول. can come inside. كنت أستطيع الجلوس في I الصف. could sit in the كنت class. أستطيع أسمع I الكلام. could listen to. كنت أستطيع أذهب إلى I المدرسة. could go to madrasa. عائشة stand up. لا تنسى. Don't forget. لا تقتل. Don't kill. عليك أن You تفهم. must get في أي understand. وقت تذهب إلى المدرسة؟ What time do you go to أريد madrasa? فهمة. I want to understand. سنة stand up. دعونا نذهب. Let's go. دعونا نفعل. Let's do. استمروا في القراءة. Keep studying. كنت فعلت إلى الشغل. I was doing work. لا تنسى. Don't forget. في أي وقت تذهب إلى المدرسة؟ What time do you go to في madrasa? أي وقت ترقد؟ What time do you sleep? well done. شاباش.